نقطة هامة، انه لما نشوفوا الصفقات نشوفوا انه تشوف ان رؤساء الاندية كل مصور، يعني يحوسوا على الصور مع اللاعب. صح. l'exhibition، لا، كرة قدم ماشي هذه. تمضي الالعاب تسمى ماشي نقولوا dans la discrétion ولا لازم، بصح انت شو انت واش يهم رئيس النادي تصيبو بالقميص مع اللاعب؟ لا، ماشي كرة قدم، ماشي هذه. نظن.